السلام عليكم شباب وبنات، اللهم صل على محمد وال محمد. وياكم الشيف سلام، مطعم خان كباب. تعال حبيبي، مو بس زلاطه مال دايت، حتى مقبلات دايت اشتغل لك، اكل مال دايت اسوي لك. شنو اللي ببالك تريد؟ اني خصيصا انزل وزون، انزل وزن، اي وزن تريد انزله، الوزن اللي ببالك انزل لك اياه. تعال حبيبي شوف لي هذا المقطع وتمتع. مو بس زلاطه دايت، حتى المقبلات دايت اشتغل لك. مثلا باذنجان يتنظف بالطريقة هاي، ونرجع نغسل التخته، راح نرجع نثرم الباذنجان مكعبات. بس شوف لي التوابل مالته وشوف لي طريقة الثرم مالته، وصلي على محمد وآل محمد بالتعليقات. شباب بنات، ترى بخانا 6000 مو أكثر، 6000 متابع، وإن شاء الله ندخل المليون يا ربي، إن شاء الله بفضل الله وفضلكم. شوف حبيبي، باوع لي وشوف وتعلم. هسه كل من جاي دا يسوي نفسه اني شيف وفاتح لي بث بالليل ويشتغل شغل، الله وكيلك طبعا البثوث اشبع قهر. المهم باوع لي هذا المقطع وتمتع بيه، وشوف لي الشغل وشوف لي الترتيب وشوف لي النظافة. شوف لي هاي الماكينه، شوف لي هذا الخلاط. هذا مو خلاط ضيم، هذا ايدي ورجلي هذا بالشغل. لبن وملح ونعناع fresh وزيت الزيتون فقط حسب الرغبه. اكو ناس تريد ليمون، اكو ناس بدون ليمون. بس باوع لي ثواني وشوف شلون سوى اللبن. صلي على محمد وال محمد. باذنجان ونخبطها وسهمكم العافية، وجبة متكاملة مشبعة. هذه استخدامها ليلا. وصلي على محمد وال محمد. احكي لي الطعم شنو؟